أشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت إنك ترضي بالحق ولا يقضى عليك تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما مننت به وأمنيت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغسل لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين صاحب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر والموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بقوم فتنة أن توفنا خير مفتونين ونسألك حبا وحب من يحب وحب عمل يقلبنا إليه اللهم إنا
إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالقيام ولك الحمد بالصلاة والصيام ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. إلى طريقك هديتنا ومن كل ما سألناك أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تكرم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تمن كثيرا. لا وجامع الناس ليوم الحساب سبحان العزيز الوهاب سبحان الغفور التواب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ونسألك باسمك الأعظم ونسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تجعلنا ممن يسكنون الفردوس الأعلى. يا ربنا يا ربنا العلي الأعلى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك عدل فينا قضاء ماض فينا حكم. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أم تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله
اللهم إنا نعوذ بك
العبد المذنب الذليل ونبتهل إليك بدحال العبد المذنب الذليل. اللهم اغفر لنا في ليلة أعماله أجمعين وأكرم المسيئين منا للمحسنين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا ذنبا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا تائبا إلا قبلته ولا عاصيا إلا هديته ولا داعٍ إلا أجبته. اللهم توفنا وأنت راضٍ عما خير وارضاك. اللهم توفنا وأنت راضٍ عما خير وارضاك. اللهم اجعلنا عند الموت والقيامة من الآمنين ولا تجعلنا من رحمتك من القانطين ولا من عفوك من العائسين. إذا زلزلت الأرض زلزالها يا ربي
المظنون عند مزيل. يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من أضاف لشيء خلقه وثم أتى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من أسعد وأشقى ورفع وخفض ورفع وخفض وأعز وأذل وأعز وأذل ورفع ومضى وأعطى ومنع وأعطى ومنع. يا وقفنا بين يديك رجالا ونساء وشفا وشيبا وشبانا وكبارا وصغارا، اجمعنا على سورك سؤالا واحدا ان تعرف رضاك ورضا والدينا من النار، ان تعرف رقابنا من النار. يا رب حرمنا على النار، يا ربنا انا لا نقوى على النار، لا نقوى على النار. اللهم باعد بيننا وبين نارك المباب كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم باعد بيننا وبين نارك امدا بعيدا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا الله إلى من قبلت من الوفاء من السحرة بسجدة واحدة، وحين اللهم ارحم من سلاحه
فيها. اللهم إن كان قد كسب فيها من شر فابعده عنا وعن المسلمين. اللهم اجعله ممن يفوز بقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن يفوز بقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن يفوز بقيام ليلة القدر. من المقبول منا فليؤمن. من المقبول منا فليؤمن. من المقبول منا فليؤمن. ومن المطلوب منا فليعزيه. ومن المطلوب منا فليعزيه.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.